أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي محمد النبي الأمي المبعوث إلى الجن والإنس من الفجر والأسود والأسود من صاحب القوثر وبارك وسلم. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا يغادر سقما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي المبعوث إلى الإنس والجن والأسود والأحمر والأصغر والأكبر صاحب القوثر وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي المبعوث إلى الإنس والجن والأسود والأحمر والأصغر والأكبر صاحب القوثر وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي المبعوث إلى الإنس والجن والأسود والأحمر والأصغر والأكبر
الأصغر والأكبر صاحب القوثر وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي المبعوث إلى الإنس والجن والأسود والأحمر والأصغر والأكبر صاحب القوثر وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي المبعوث إلى الإنس والجن والأسود والأحمر والأصغر والأكبر صاحب القوثر وبارك وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي المبعوث إلى الإنس والجن والأسود والأحمر والأصغر والأكبر صاحب القوثر وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي المبعوث إلى الإنس والجن والأسود والأحمر والأصغر والأكبر صاحب القوثر وبارك وسلم. لي خمسة نطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة نطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة نطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة نطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة نطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة نطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. لي خمسة نطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والميراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقهط والمرض والعلم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم جسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والميراج سفره وسدرة المنتهى مقامه. وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين. شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين. أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وعلى وصحبه وسلموا تسليما كثيرا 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 كثيرا. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.